السلام عليكم اخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في فلوق جديد. عرفنا راسنا غبرنا بزاف، غبرنا تقريبا واحد الشهرين. عمري صورت شي فيديو ولا ما ساليتش بزاف. عارفين الناس اللي كيتابعيني عارفين ظروف العمل كانت عندنا الخدمه بزاف، ما قدرناش نلقاو شي وقيت زعما اللي نصوروا فيه. والحمد لله دابا لقينا وقيته، حنا خرجنا باش جينا للبحر. هنا مصيد لافاليز، نتوما كتشوفوا معايا. فوالا هذا هو مصيد لافاليز. وقولوا لي بصح راني شريت واحد القصبه، ها هي جديده. هي غنبقاو نقصروا بها ديما ان شاء الله، ما نبقاوش ديما نعولوا على القصبات ديال الناس. ايوا غنبداو دابا نصيدوا بهذه ديما. المهم اليوم ان شاء الله باغي نقصر شويه على البوري. غتلقاو هنايا يكون البوري هنا زوين. المهم ان شاء الله غنديروا تحدي ديال الصيد والطبخ. ما جاي معايا والو، جاي معايا قصبه سطايله باش ندير الحوت، حتى شوايه ما جايبهاش. جاي معايا بيريزيانه والماء باش نصيد. عارفين الناس اللي عارفين الصيد البوري كيتصيد بالخبز. المهم هادشي اللي جبت معايا. يلا خليكم معايا. دابا القصبه راني مصوبه مقاده، غادي نقلب على المصيد الزوين وغنبدا في التشحاط ديالي. يلا خليكم معنا، توكلوا على الله. غنمشيو نبدو المصيده الخوت. هاد القنجنه فيه هاد الصخر، اون فوا كنلونسي كيبدا يجر فيها الموج مع البحر كيتفاح، كيبدا يجر فيها. غنمشي لداك الكوان اللي هاد الكوان اللي كتشوفوا معايا، غنمشي تما نلونسي فيه. بان ليا البوري تما. دابا كتشوفوا البحر هو كيتفاح، كيجر مع البوري كيخرجوا برا. المهم غنمشي لداك الكوان تما ونعاود نلونسي شويه ونشوف. على الله يجيب الله سمينه، يا ربي تجيبها، يا ربي تجيبها سمين. كلها شي بوريه معوره، ضربوا لها شي شوايه ان شاء الله هنايا نيت. يلا خليكم معايا نمشي نتحول لداك الكوان.
فوالا خوت وصلوا حنا لونسي كتوغل ليا بزاف. عيش ما لونسي كنلونسي ما كاين البوري ماشي ما كاينش، ولكن هاد القصد اللي كتشوفو هاد الربيع اللي كاين هنا هو اللي كيوغل ليا السنارة وكتوغل كتسليب كيتخبل كنعاود نفكها ونلونسي تاني والو. دابا غنبدل المصيد غنمشي لهاد الدواء ديال الطيفور هو اللي كتشوفو. غنمشي الطيفور ليه قصر شويه جاي نشوف على الله جزاك الله شي حاجه ما جاوش. راه ما عندنا ما نديرو تنمشيو للدار ونتغداو. ماش معايا لا غدا لا والو، قلت ان شاء الله غنحاول نصيد شي حاجه ونبارطاجيها معاكم شويه هنا. ما جاب الله والو غنبدلو الكوان دابا لهاد الجهه ونشوفو كاينه شي حاجه ان شاء الله هي هذيك. ما جاب الله والو راه غنطلعو بحال. يلا خليكم معنا حتى نوصل للطيفور. فوالا خوت حنا جينا دابا لشاطئ الطيفور كما كتشوفو. هذيك المقولة ديال لا طائر يطير مكايناش، طيور عطاهم الله. ها هو تما موجود عطاه الله، وهذا اللي كاين بوحدي هنايا. فوالا هذا هو شاطئ الطيفور اللي قلت لكم. هذا هو لوزين سمير فاش قدام، هو هذا لوزين سمير. صراحة كاين واحد المصيد زوين قدام، كاين واحد المصيد زوين ولكن ماشي ديال البوري. تما خصك دير معاك الدودة ولا دير معاك البوخو ولا المهم شي طعمة زوينة دير معاك باش تصيد لهم زوين. غنقصر شوية هنايا ندير شي طونسيات هنا نشوف على الله إلا لقينا شي حاجة ديال البوري. هنا مكاينش، فكيف قلت لكم صافي غادي نطلع للدار ونتغدى في الدار صافي مرة أخرى، ونجيو إن شاء الله ونجيو معنا شي طعمة تكون زوينة ونديرو إن شاء الله شي كليسة زوينة هنا. غنديكم واحد البلاصة هنا، واحد البلاصة سميتها واحد البحر اللي كتشوفو سميتو عش الغراب، هو اللي غنمشيو فيه ان شاء الله. بحال هو غنمشي ليه بكره الصباح، نمشي ليه ان شاء الله ونبدا معايا المسائل ديالي ونمشي نقصر فيه مزيان. يلا خليكم ندير شي تلاح، ندير شي طلونسيات هنايا ونشوف ما كاين والو، غنزيد بحال هادشي الله يجعل شي بركه. غنبقى مديها بهاد الصيدة. والله تا شوية خوت شوية الماء ما يهجم ليا على التليفون، أوصفو لا تليفون لا فلوق. الله. المهم غندير واحد الطلونسية بالخف، بغا نرجع نهز التليفون يدي ليا البحر. أنا غنحطكم هنا. صراحة هاد البحر الخوت ماشي هذا ماشي ديال ما كاين الريح، كاين فوق اللونسي كيرجعها ليا الريح، كتلاح ليا فوق الرملة هنايا هنا. صراحة أنا كلشي معايا شوية الكودون غادي نبدل هاد سميتو ندير شي تقالة ديال 40 ولا 60 اللونسي مزيان. هنا كيكون الحوت مزيان، كيكون الشرو كبير درعي وشوف كلشي كيكون هنايا كيكون، ولكن دوماج انا مشيتش معايا الدولة، ما كنتش معول كاع. المهم غندير شي طرونسياج اخرين وغنزيد بحال هادشي الله يجعل شي بركة.
خوت والله تا كنخرمز والله. انا ماشي داك التقصير هذا، ما خصك شي لدونه صحيحه تحبوها داخل بقى تما في الارض. هاد اللعيبه اللي كنصايد اللي كنلونسي بها عيانه، ما كل لوحه كيخرجها عرفتي انا سميتها اللعيبه الليمونيه. انا غنوريها ليكم كل لوحه كيخرجها ليا البحر. ها هي غتبان لكم دابا. انا كنلونسيها كيخرجها ليا البحر. انا خصني دابا ندور نجمع السبيب ونزيد بحال هادشي. خوت هنا نكون وصلنا للاخر ديال الفيديو ديالنا. جيت هاد الواد تا هو نقصر فيه شويه زعما يكون شي بورينا، باش نقصر بين نشوف واش كاين شي حاجه، ماشي زعما باش نشدو وناكلو، واخا نشدو ما ناكلوش. هاد الواد حاشاكم خانز، هذا هو الواد المالح كيكون فيه ديك الفضلات ديال الناس. واخا تشد شي حوتانه رجع ما تاكلهاش، ما تاكلها المرض. المهم اخوت وصلنا للاخر ديال الفيديو، غنقول لكم تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سمحوا لي في الفيديو، عارف ما كاين يعني الفيديو ما فيه حتى شي متعه ولا شي فرجه ولا شي حاجه اللي زوينه. المهم بغينا نحطو على شحال هادي، حيت شحال هادي ما حطينا شي فيديو في لاشين وهادشي ما كاين. المهم كنوعدكم ان شاء الله من قدام غيكونوا فيديوهات اخرين، غيكونوا فيديوهات في الغابه، غنخرجوا ثاني نطيبوا. بغينا نمشي تصب الشتا شويه بعدا باش تكون شويه الخضوريه والمسائل، باش تصور فيديوهات تما في الطبيعه تكونوا زوينين. يلا تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي.